ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا أبوليين إسلاما نجح ربي إسني فوا هرانتنا برنوتا خين إسلام إسجلو جلقمنا جتشانا. إسلام جتشون مال جتشونا. إسلام جتشون أكا لغاتي أكا أفانيت مساكمو جتشونا. الاستسلام أكا شريعات أموال الاستسلام لله بالتوحيد، الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. أكا شريعاتي أتربي كان كيتيف مساكمونا سبحانه وتعالى تكتشوما إسا تكتشومسو كيسا تيجالا. وأما اللي إساف مساكمونا إساف إيجيجولا وان إسا أمالو دلقو كيسا تيجالا إساف إيجيجولا جيجالا طاعة إسا كيسا جيجالا. والبراءة من الشرك أما اللي كل الله دا شركي فيه وأهله والرسير اللي كل الله تسر جراجة جيجولا. هي كان إسلاما كوتوتي كان جيجالا. إسلام يوجنو أكولي قالاتي هو التعبد بما شرع. أما اللي ربي كان كي سبحانه وتعالى قبروا له وان إني كراتا سيسين هنگا جلقبر سلطوتا يمو إرقمان الراهي إلى هنگا قيامان أبتوت وان ربي سبحانه وتعالى كراتا سيسين إسا قبروا كان كيتي جانا. أمو معنى خاصة أمو يختص بما بعث به محمد صلى الله عليه وسلم، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم التين إرقمانين جيتشولا. أركان الإسلام واشن وتباليشن في كيس ساقبا إسين تكفارا إني تكفارا شهادة أن لا إله إلا الله أترقابه هنا قبرمان حقان قبرمان الله انقف سبحانه وتعالى تهو رقابه تسر جراتا يجانا. وأن محمد رسول الله أما الليل أقوم سكيتي محمد صلى الله عليه وسلم إرقما إساء حقا كربي برا سبحانه وتعالى إرقمته رقابه تسر جراتا يجانا. أما الليل لمي سودا صلاة كان كيسا قدولا تكاهو صلاة دا ولا قالي سي قوتو دان أركانا في واجبات إسيتي في سنن إسي أكو مسان وان إسي مالون وقتي إسي إقاته سجد تسر جراتا تكاهو صلاة تسر جراتا يجان. أما اللي إيتاء الزكاة زكاة بافتشورا يجان. قبين ربين سبحانه وتعالى ستي كن سيف كن أمانا إني سبركاه يمو قبين سنتي زكاة وجبدي جته والروتا كنمو في كنو تسر جراتا يجان. إن رفي سودا صوم رمضان باتي رمضان صوم ودا يجان. وقت باتي توكو باتي سن صوم تسر جراتا يجان. إن شني سودا من ربي سبحانه وتعالى حجونا وحج بيت الله الحرام من ربي كبجما من ربي حجونا تكاهو زيارة قوتشونا يو هم نتنتي تكاهو ربين قبين ستكني قبين سني حجي سيجيسو قبين سن كيستي حجين سرت وجب ديشانا قبين سن حق حجين سرت وجب دوغيا حجين سرت وجب سيسه يومو كان حجتو سر جراتا يجان. رغان كان حديث جبريل عليه السلام يومو إرقام ربي نقاه فرمان نسان الرهاجراتو برأفه يا محمد أخبرني عن الإسلام. إسلام أمة الراهينا هم يمو سانجين يومو كان إرقام ربي نقاه فرمان نسان الرهاجراتو مال جدانين أن تشهد أن لا إله إلا الله أترقابه لا حقان قبرمان الله انقوف سبحانه وتعالى تهو رقابه سر جراتا جنين وأن محمد رسول الله
محمد اللي إرقما إسا كحكان ربي برا إرقمته رقابه كيتي جانيا إني لمي سورة وإقام الصلاة تكاهو صلاة سجدوا لا جانين صلاة لا جانين إني سدي سورة زكاة بافتشو لا جانين إني أرفي سورة صومنا رمضان صوم لا جانين إني شني سورة حجي من ربي سبحانه وتعالى حجودا إن استطعت إليه سبيلا يو هم نكن كيسي في يمتي ربين كبين سبحانه وتعالى حجي سجيسته ما تيكي تسدي بستو يومو قبات حجتو سر جرات جانين رقان كان يجان رقان أما اللي محمد نبي محمد صلى الله عليه وسلم إرقما إساته لا طاعته فيما أمر إسا إيجت جورا وانني مالين إسا إيجتا وانني إسا أججتي إيجت جورا إيجالا خرا إساني هردفو رت وان إساني تسا أججنيت أججمون إيجان وتصديقه فيما أخبر أما اللي وان إسان دبة وقومسو كان كيتي ججالا واجتناب ما نهى عنه وزجر أما اللي وان إسان الراسي سيراني إرى بكتشورا في إرى سيرمو ججورا كانان أتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم هردفته ججالا يو خنين إسان فانا هردفته جد يومو إسان كجالة تتاتاتي وان إرى إسان سيران سيرمونا يومو لقان جالالي كان كي إسان يفتهو تاتي وان إسان نتس أججمونا سنة إساني كرا إساني هردفونا كناف أكنت يو خنين هردفته جد جالالي كان كي لقادا إساني فمركني ستي ججانا أما اللي معنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يمو جنو وتبالي لما في كيستي قبتي لا إله يمو جنو دبمسي سودا إلا الله يمو جتو أما اللي رقاسي سودا يجارة ما لبمسيستا لا إله يوجتو إلهين كمو هنجرو دبمسيستي يجارة إلهين كمو هنجرو يوجتو دبمسيستي يجارة إلهين من كمو يوه كنجر إلا الله فيدتو سرتي دركمتا ربي مالي سجدتو يجارة ربي مالي حقان قبرمان الله مالي كنجره تهو رقاسي سر جراتها يجارة كنان لا إله إلا الله نتوب عليه لما في كيستي قبتي يجارة درسي كأن يساردا أسمرتي قولمن وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احمل هم هدي الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين